صاحبي. واش انا غادي نعطي الجمعية 15 مليون وبراوش كيصوني ليا غادي ندوز مع السهيل؟ عمرك ما قلتيها شحال من مرة. وانت ملي حارج كل شيء، وانت ملي كتحرج كل شيء ما كتعجبكش. وانت مني كتدخل من كيك في الشهر 41 مليون ولا 50 كتعجبك، ما تعطيش منا مليون. ندخلها وانت ما عارفش ان عندي عائلة مقاوده على الزمن بوك. مليون، 40 مليون القحبه دمرت عيش الشهر. 40 مليون، 40 مليون تعيش الشهر، 40 مليون تعيش درب، تعيش درب. نجيبو فودكا دابا، نجيبو طوطو، نجيبو كاع الناس اللي كيتفرجوا راه عارفين. انا عيسى دويت معاه البارح قال لي طوطو عطاني 2 المليون، قلت لي انا غنعطيك 2.5، قلت لي والدراري شوف معاهم حيت هو دوا معايا. OK، وانا نقول لك حاجة اخرى وعيسى وبلاتي، وانا نقول لك حاجة اخرى. عيسى اتصل بيا قال لي ما وصلتيش 5 مليون وعدوني بها الدراري. قلت لي بينك وبينهم شكون اللي وعدك؟ قال لي الياس. وقال لي راه جاوبتي راسك، راه جاوبتي راسك، راه طلعتي معنا في لجنة التحكيم، راه جيتي ديما كنتي معنا. ها واش شي نهار، واش نهار قلت لي غتعطي؟ دابا انا في جي تي ريب مثلا وشي راه ديما معاك، راه في هذاك كنا كنجيو جي تي ريب. ومثلا لا مسابقة، فيها داكشي اللي قلنا احمد. ومسابقه واش قلنا؟ واش قلتي لنا غنعطيو؟ دابا حنا اللجنة غنعطيو. راه باينة، راه باينة. لا خي الياس راه les votes كاينين، الفيديوهات كاينين. راه الدوزام وما كتعطيش، كلها كيعطيو اشارات. واش غنجي غنعطي انا وطوطو صافي وهذوك الدراري وهذوك التوام اللي خداو مليون، اللي خداو مليون تا عطيت انا 5000 درهم وطوطو 5000 درهم كيعطيها الياس. لا انت جبدتي الموضوع ديال نديرو في خفاء، قلت لك انت كيفاش في خفاء وانت علنا ما عطيتيش مليون لعيسى. لا حيت جبت، لا حيت ما عمرني ما قلت لعيسى غنعطيها انا. شوف نقول لك الفكرة، نقول لك الفكرة اللي كاينه، الفكرة اللي كاينه هي لا جا فودكا عطا واحد النهار واحد السيدة مثلا ماشي يوري وجهها يعطيها هكا، حتى لا جات في الطريق مرحبا، راه جات في stream. وانا هاد السيدة اسمح لي ما نبدلش الموضوع، فهمني. هاد السيدة راه طلعت معاها في تيك توك باش فهم، طلعت معاه في ديسكورد ما دايرش لا abonné، طلعت معاه في تيك توك ما دايرش لا abonné، دارت لي abonné حداها باها ومعاها امها. عارف داك الشيء المغاربة راه حنا راه العرب كاملين هكا فينا غريزة. قالت لي يا خويا الياس الموضوع الياس، لا الموضوع ساليناه ولا ما ساليناش مليون، ولا ما ساليناش. غادي نكملوا، غادي نثبتوا القضية ديال عيسى والفيديوهات كاينين. بلاتي اخي رضا الله يحفظك. والله حتى كلمة زوينة. اسمع تقدر ديك النهار الياس فاش طلعتو ديال الراب وكذا تقدر تكون قلتيها ما دازت على نحول، ما فهمهاش ولا ما فهمتي. حيت انا عيسى قال لي 5 مليون ونعيطوا ليه دابا عيسى، غنعيطوا ليه دابا يجي ونقول له واش. شوف عيسى، لا ونعيطوا ليه اخويا. لا عيسى كيرابي ما نبينوش انا في ديسكورد، انا عارف علاش هو من بعد يعرف علاش ما يبانش. عيسى غادي زوين دا مسابقة ما يبانش معنا في ديسكورد، دا مسابقة سالات في رمضان. لا ولكن باش تلصق لي انا قدام بنادم بحال كتقول لي انت ما عطيتيش على عطيتي مليون بلاتي وما وعدتوش باش نعطيه مليون، انت اللي وعدتي انت وطوطو. راه باينة صاحبي، راه باينة غتعطي. لا ما بايناش. احمد صابر، احمد ياك كنا دايرين اخويا كنا العمرة فاش مشيتي ورجعتي، ياك كنا دايرين مليون لواحد كاع اللي غيطلعوا قبل ما تشري العمرة. قبل ما تشري العمرة فاش كنا اول مرة ياك. لا انا 2 المليون وطوطو 2 المليون ياك، واحمد الصابري كاين داير مليون ونحو مليون وتا مليون. علاش؟ حيت كاين الثالث غنسجلوا ليه. هادشي راه داوي فينا وطوطو اصاحبي، واحمد واقيلا كان معنا. وانت داوي، ودابا انت داوي طوطو وحنا خصنا نستنتجوا. لا ولكن انت ما تجيش تخشي ليا نوليو نديروا هادشي، حيت لا راه خاصك اخويا تبين باش الناس اخرى حتى هي بحال دابا ال plan. لا لا الياس اللي كيبغي يدير الخير كيديرو في الخفاء، وفي الخفاء راه تعيش معايا نهار تا صاحبي راه نجيبوا الكاميرات ديال مازاكو صاحبي ولاد بلادي راه نوريك تهبي الله يهديك الله يحفظك. بلاتي اخويا، دابا انت لصقتي لي باس قلتي لي ما عطيتيش عيسى خويتي به. نهضروا في شي حاجة، نهضروا في شي حاجة اخو كبيرة. حيت حنا هادشي ديال هادشي دابا بلا ما قال لي انت لا بحال نصبتي على عيسى ما عطيتيش مليون. لا حتى طلعتي قلتي لنا نوليو نديروا هادشي في خفاء. واش عمرني ندويش انا وياك في ديسكورد؟ انا ما عمرنا ما في بلاصة اخرى. وكيفاش غنديروا في خفاء وحنا عمرنا دوينا؟ وعمرك جيتي عندي قلتي لي والياس، وانا نقول لك بطريقة اخرى هادشي راه ولا فيه فصل. لا ما فيش فصل، لا الى الامام كما داوي حميد نعاونوا. لا مني لا حتى في ميريكان ما قالتش عليها. حنا تورين. انا راه رئيس المعقل صاحبي، جميع فلوس في الانترنت ولا فيه فصل. انا راه رئيس المعقل، كنت كندوي مع بيبه الى الامام. لا بنت بلادنا ما بغيتش نقولها بحال هكذا، ما بغيتش نقولها بحال هكذا. شوف خويا نحول، خويا نحول، والله يا خويا ما كاين شي ضرر ديال شي حقد ولا شي نسيت اش فيه دابا نسيت اش فيه كيما انت انا عارفك. شوف. انا في المغرب، انت والله في ما كاين شي امريكا. حقد، والله الا كنهضر انا معاك في من المغرب نيتي. شوف والله. انا في المغرب، انا في انت فرنسا ماشي في امريكان، في انت فرنسا. المهم كتبان بحال اللي في ميريكان. انا في المغرب، انت في فرنسا، ياك؟ فودكا في ميريكان. انا كيجيوني اوراق من العماله، راه ما خاصكش تبقى دير هادشي، راه خاصك الجمعيه، راه ما خاصك. ولكن ملي كتكون داير live وكتطلع معاك دريه ما دايرش لها abonné، ما دايرش لك abonné، حداها باها معاها امها، قالت لك حلمي عندي ارض خلاوها لها هما، قالت لك باغا نبنيها لهم. معاك متفق انا معاك. جيت كنجمع، انت جيتي قلتي لي نديرو في خفاء، عمرك صيفطتي لي في خفاء وقلت لك لا. واتفق معاك، ولكن تمايا تقدر تصيفط ال message الفوت، تقدر نديرو التق، ما كاين حتى لا واحد ما يسوق لا اخبار لا، كاع. ما يمكنش، راه كنت داير live تيك توك اصاحبي، راه في تيك توك يمشيو يبقاو يسولوها كيما ال plan واش عطاك واش اي والدراري الياس، كيعكزوا. باش نكونوا واقعيين، شوف، باش نكونوا نقول لك واحد واقعيين الحاجة، معاك، نقول لك واحد باش الحاجه، نكونوا واقعيين نقول لك معاك. واحد شوف الحاجة. الياس، نقول لك ونقول لك واحد واحد القضيه، الحاجة. شتي هادشي نقول لك اللي واحد هادشي اللي الحاجة. كدير راه فيه الاحراج. بالنسبة اللي ما عندوش يقول لي انا علاش قلت انا ثلاثه. والله حتى فيه الاحراج. ما عندكش بالله مليون. العلي العظيم. انا راه كنقصد الدراري عندي. ديال كيك. وانا عندي، كنقصد وانا الدراري عندي. ديال كيك، واش كنمشي نعيط للدراري والحمد لله الاخرين؟ عندي، والله حتى عندي. شوف، والله لا، حتى فيه شوف، الاحراج. الشيء اللي كيبغي يصيفط ليا بحال العربي الناجي، عمرني ما قصدت العربي الناجي، هو جا قال لي الياس ما تنسانيش، ناحول كيك، ما يمكنش اخويا كنترزق راه ملي والله. كنهضر لك على الاحراج الياس، راه ملي كنهضر لك على الاحراج راه ماشي حيت بنادم ما عندوش، راه بنادم عنده، ولكن الاحراج هو كتولي انا بزز من بنادم يعطيها. علاش؟ بزز في الحج، في حيت الخير، حنت في وما الخير خاصش يكون بزز. زوينة. بزز ولا لا، في الخير ما خاصش يكون زوينه، بزز. في الخير ولا زوينه، اسمح لي، في الخير ما نتفقش زوينة. معاك، والله ما خاص يكون بزز، والله خاص حتى في بنادم الخير يكون من زوينه. خاطرو ناحول. ويقدر يعطيك كثر. ناحول. فهمتي؟ كنت كنصاحبك فاهم كثر ساعه. والله والله واسمح لي، ولكن هذه تخالفنا ولكن شنو فيها. عارف عليا؟ شوف، وشنو عارف عليا؟ عارف عليك خصني ولد نقول الخير. هذاك الشيء. عارف عليك ولد الخير، ولكن لا، مني غنجي عارفني نقول لك انا كنقول مليون، هذاك الشيء اللي كان مني ما غنجي غنافقكش نقول لك الياس، نقول لك هذاك الشيء اللي كيبان ليا. مني غنجي نقول لك مليون، عارف ما غتردنيش. مني غنجي نقول الفوتكا مليون، ملي ما جيت دخلت غيردنيش. دابا، بلاتي. ملي جيت دخلت مني دابا قلت غنقول لك كاينه ولا ما أحمد صابر كايناش؟ مليون ما غيردنيش. مني غنقول البوكا 9 مليون ما يردنيش. انت انا وانت وسط انا ما الماتش وعارف رديتكش، واش داير. راه قلت لك ولكن انا علاش ما كتقول لي رديتكش. نوليو نديرو في الخير؟ زعما هذيك زدتيها، هذيك خاصك تسحبها، غلطتي فيها اصاحبي. والله ما غلطت والله فيها حتى الياس. غلطتي بالنسبه فيها. لي انا تعاود بغيت ندير الفيديو. لك خاطرك. لا، ما ديرش ليا بغيت ندير لك خاطري. خاطرك. حنا طلعنا صاحبي راسنا من السطح حتى ما عرفت فين وصلنا، وطلعنا وجنا طورطه. والله يهديك وغنتسنى وهادي دير ليا عا بغيتي خاطري. تزيدها هادي، وهادي عا بغيتي تزيدها حيت هادي. جاوبتك على ال plan ديال دير ليا خاطري، واش انا المورفين دار ليا خاطري وقلبت لي على ظهره. ولا علاش ودابا غتمشي جبتي لي تقول القضيه لي ديال السطح خاطري؟ وهاد اللعيبات هادي عا بغيتي تجبدها تا انا راه. باش تفهم. الله شوف، يهديك. صابري خويا فودكا، هاد ال plan انا حول باش انت تقول لي دير لي خاطري، انا عمرني ما تسني شي واحد يدير لي خاطري. واش فهمتي الفكره؟ راه بنادم لا، على دار لي الرأي، خاطري. وعلى الرأي، وعلى الرأي، كنهضر لك على الرأي. راه دير لي خاطري، راه حتى الرأي غدير لي خاطري، ولكن انا نقدر ما نتقبلوش. دابا دير لي خاطري ما نتقبلوش. انا ما حيت غلطتي، انا ما غلطتي، تقبلش خاصك الراي ديالك. خاصك تسحب واحد لا، ما الكلمه ديال غلطتش. نوليو نديرو في بالنسبه خفاء. لي انا ما غلطتش، انا دابا بالنسبه لي ما اخويا غلطتش. شوف، كنتمنى اخويا نساليو هذا الموضوع هنا. سالا سوء ظن بيناتنا، كنا لاعبين ضامه، سوء ظن، ما تفاهمناش، وانت اللي غلط. اقسم بالله ما انا اللي غلط. ما كاين والو. اقسم بالله حتى بالله انت اللي بالنسبه لك. اقسم شوف. بالله دي اوقف السماوات بدون عماده. الدراري. حتى انت اللي غلط، حيت مع دخلتي حنا كنجمعوا السيده فرحانه حدا باها وحدا امها، وتتقول لنا نوليو نديرو هادشي في خفاء، بحال اللي لا، ما تصيفط ديرش لي في داكشي ديال خفاء. المغاربه الحن وما سي المغاربه وما ديرش حنين. داكشي المغاربه. والى الامام كما داوي حميد راه دابا عندي والسيده التصويره والى غتصيفط الامام. 6 شهور. والسيده راه عندي قلت لك دابا قلت فيديو لك غنصيفط راه ليها. وصلني فيديو، وصلتني الله يهديك تصويره فيها أصاحبي. 6 شهور، وصلتني في تصويره دابا فوتوشوب فيها 6 شهور باش جيت انت مثلا تدخل. انا كنت انا يلا داوي مع الدري تجي وتقول لي شنو نوليو نديرو في خفاء. واش عمرك انا نسولك وجاوبني، عمرك جيتي عندي قلتي لي شي مرض dialyse ولا شي حاجه في خفاء واش في privé وقلت الهدف لك هو لا؟ نعاونوا السيده؟ واش الهدف هو نعاونوا السيده ولا الهدف هو نوروا بنادم كنعاونوا؟ لا. شنو شوف الهدف؟ حبيبي، الهدف هو كنت داير live تيك توك، ما داير لها follow، ما داير ليا follow، باها متكي واحد عايشين واحد العيشه ما كاين السقف. قالت لي انا عندي واحد الارض وماما ناعسه والاب ديالها حداها. قالت لي امشي مغاربه حنا، راه اقصح واحد هو انا صاحبي. راه الشيء راه دخلت انا معاه اقاليم صاحبي، راه دخلت مع فروق، راه ما داك الشيء ديال كذا راه ما خاصنا كاينه. نتفقوا على الهدف شنو هو الياس. هي هذيك با حداها السيده فرحانه، بانت لي واحد البهجه في وجهها، وانا بامكاني، انا من ذاك النوع اللي بامكاني نعاونك. والله يا خويا واخا تبزز عليا عندي صافي تقبلتها. دخلت لي الدريه لخاطري، شتا مريضه واش خاصها شي حاجه، قلت لها مرحبا اختي، انا نشوف الدراري صحابي، وفي الصونات ليا قلت لها شكرا الدراري صحابي، وقلت لها 3 المليون. وهذا الشيء راه ماشي دايرو انا وياها، راه ما داير لا follow لا follow. جات طلعنا دابا. ولكن الجميع ما نجمعوش قدام بنادم، نجمعوا بيناتنا. دابا عطينا. شنو الفرق؟ اش فيها عطيتي دابا 8 مليون، قلنا لك مليون غتصيفط مليون وغتسكت. قلت لك. صافي. قلت لك هذيك. وعلاش غنبقاو ولكن عطيتك الراي، وعطيتك الراي ما ديالي. تجيش للديسكورد. قلت لك انا كنفضل انت كنفضل. مريقل، ما تجيش للديسكورد وديك الساعة صيفط مليون ولوح الفوتكا قول لي صافي، وما تجيش للديسكورد. علاش جاي؟ وكونتاكتيني ولا قول ولا حنا اخرى كونتاكتيني. انت ما فراسكش، انت عارف كل شيء. انا حو انت الشريف اصاحبي. لا ماشي قضية ما عرفش، راه ما عرفتش les conséquences داك الشيء اللي كيطرا. لا ده ما عرفتش les هذا خاوي. راه كتولي دابا صافي، دابا راه دابا الدراري، ودابا هادشي اللي كنقول انتم عارفينه، وحتى واحد فيكم ما كيبغي يدوي. الله يهديكم اصاحبي، الله يهديكم اصاحبي. فهمتي في الاخر نحول. لا الياس الدراري كيبقاو ساكتين ما كيبغيوش يدويو. الله يهديك اصاحبي. انا نهار جا عندي الصابيري قال لي واحد السيد من مراكش رديتو. same تا انا رجع عندي وما رديتو. نهار جا عندي وقص على واحد السيد رديتو. بغيتي شوف في الاخر فهمتي. راه ما فيش ردان دابا انت ما فيش ردان. دابا نقول لك اخر كلمة، نقفلوا الموضوع المهمة والكلب مات خلص الكلام. هذا الراي اللي بغيتي تقول نديرو في خفاء، كنتي ما تجيش للديسكورد وصيفط مليون وصافي، ولا انت دابا صيفط راك ولد الخير وقصدتك حيت ولد الخير. في خلص الكلام حبيبي، خلص الكلام، خلص الكلام حبيبي. هذيك ولكن باش تسقي لي اللعيبة ديال عيسى، باش تسقي اللعيبة ديال عيسى واعترف بان غلطتي ديال عيسى. لا ربما ما سمعتوش في شي حلقة، ما كنتوش. اما حنا دابا ولينا سمعناش كاملين. انا وطوطو دابا نصوني ليه دايرين حنت. شوف الاول افهم، ما كنصونيش ما كنصونيش. ايوا شوف الاول افهم رضا الاول في البرنامج ياخذ 5 المليون، هذوك التوام خداو مليون. الثاني غنسجلوا ليه vidéo clip، الثالث غيسجل track، والثاني غياخذ حتى هو 2 المليون. منين حنا نجحنا داوي انا وطوطو في هادشي، ربما ما كانش تفاهم. حتى طلعتي قلتي لي ديك نوليو نديرو في خفاء، كون بغيتي دير في خفاء صيفط بلا ما تجي للديسكورد. صافي دابا انت ملي قلت لك هذيك القضية ما عجباتكش وانت تلصق ليا انت ما عاطيش لعيسى. انا ما عمرني ما وعدت عيسى. هذه انسان ولا قدام الناس، قدام الناس هذه غلطت فيها. شوف الرجل لا يموت، توري لا يموت. الرجل كيعترف بالغلط ديالو ديال عيسى، حيت كنا واقيلا ما دويناش مجموعين appel vidéo، كنت انا وطوطو وفودكا. شنو الفرق بيني وبينك؟ شي فرق بيني وبينك الياس، هو عيسى عيط ليا وضرب معايا. ما كندويش. ايوا وبلاتي وشوف الفرق بيني وبينك. عيسى عيط ليا وقال لي اخويا راه ما وصلتنيش 5 المليون. قلت الدراري راه غيكونوا غير نساو. نقول لك الدراري وعدوك بها راه غادي يعطوك، راني عارف الدراري غيعطوك، وما قلت هو التقلوه في انترنت. انت دابا جيت طلعت نصق ليا الياس ما عطاتش مليون. اسمعني هذه ضربه تحت من الصمطه هذه. الله يهديك. تحت. شوف نقول لك انا عيسى صونا ليا مع 3 العشية مبجبج، يلا فايق غادي نعطي 15 مليون لديك الجمعية، شيك غادي بيه كبير. صونا ليا ياسين قال لي عيسى راه كيصوني ليا سيمانه. المهم نسى الموضوع. صونا ليا ياسين قال لي راه عيسى صداني باغي يدوز مع سهيل، وانا نقول ليه راه غادي نمرجو. قلت لي عيسى خويا ربحتي المسابقة؟ قلت لي اخر مرة في المسابقة. قلت لي اش قلت لطوطو؟ قال لي قلتي ليه نعطيوه دابا باش ما ننساوش. قلت لي انا راه كنسى راسي، داير الدار بعض المرات ما كنهبطش من 16 شهر. قلت لي وصبك دابا انا راه غادي نعطي الجمعية 15 مليون، واش غتبان لي حتى في 2 المليون ولا 5؟ قلت لي انا غنصيفط لك 2.5 بعد غدا ولا 3 ايام، وعدت راه مشات ليه. المهم غتوصل غدا ولا بعد غدا توصل. قلت لي انا نصيفط لك وسير دوز مع هذاك، اصلا سير دوز معاه قول لي راه ما عطاونيش، وقطعت عليه. هذا هو الموضوع اللي داز. واش انا غادي نعطي ودابا وانا تلصق ليا؟ لا هذيك راه قلت لك اعتذر، هذيك تحت الصمته زدتي حقدتي شوية الوضع، فهمتي؟ انا حققت الوضع باش نحطوا، باش كنا كنهضروا في موضوع. لا في موضوع ما دويناش موضوع. انت مع طلعتي قلتي السلام. انا الفودكا مريضه مصطفى. لا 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 انا ندوي مع عيسى في التليفون. انا عيط لي عيسى في التليفون ولقاني في السبيطار، قلت له خويا مريض انا مريض. شوف نحول انا غلطت في ديك القضية ديال عيسى، حيت كنا حنا اصلا ما مفاهمينش على هادشي. اللي مفاهم انا وطوطو تدوي مع طوطو هو 8 مليون فودكا مليون، ها هو قدام احمد راه كانت في راسو 1.5 مليون، اقسم يمينا قبل ما يمشي لذاك المقام. وبوكاسع اقسم يمينا كنحلف لك بالله في المسابقة ديال عيسى قبل ما تبدا، فاش يلا غنبداو انا وياك وطوطو. ما عمرني ما سمعت هذا. تقدر عشيري كنت ما سمعتهاش هادشي. لا وهذا الشيء في privé في الواتساب ما دويناش فيه هنا. انا ما كرهت صوني وطوطو اخويا وناكدوا هادشي. دابا هاني ما عندناش مشكل، حنا الهدف لا دابا حنا دابا ال plan دابا ال plan فين كاين دابا مع طلعنا حلو ويقول السلام، ما سمعناش قلنا لكم السلام كذا شوية، هو يقول لنا اول كلمة. وهذا الشيء ما كاين. لا، اول كلمة non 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 non، اول كلمة قلتي صيفط لي الريب، قلت لك مرحبا. شوف شي انا مع محمد رمضان. هادشي اللي كيدير الياس وكنخليك، واخا الياس وكنخليك خليني ندوي، حيت اعتذرت، حيت صافي اعتذرت. سالي وخليني ندوي. ما نساليش انا، حيت اعتذرت، ساليت انا اعتذرت. ما يمكنش. والله تعتذر. خليني ندوي الياس. نعلو الشيطان، انا اللي كاين فوق البوديوم نعطي ال médaille. وخليني ندوي. مع دخلنا قلت شي صيفط ليه الريب، قلت لك مرحبا صيفطوا المهدي. وعلاش علاش غتقول لي نوليو نديرو في خفاء؟ تحرجني واخويا، الراي ديالي ما خصنيش نافقك، ماشي علاش عمرك ما قلتيها؟ علاش عمرك ما قلتيها؟ شحال من مرة وانت ملي حارج كلشي، وانت ملي كتحرج كلشي ما كتعجبكش، وانت مني كتدخل من كيك في الشهر 41 مليون ولا 50 كتعجبك ما تعطيش منا مليون. ندخلها وانت ما عارفش ان عندي عائلة مقاوده على الزمن بوم مليون 40 مليون قحبه دمرت تعيش الشهر 40 مليون 40 مليون تعيش 40 مليون تعيش درب تعيش درب خويا. لا وصافي صاحبي قلنا لك هكا ما تقدرش تقول لي انا واصل واحد الهضرة، راه ما باغاش نسلم واحد الهضرة. انا شوف انا راه كاريكاس، انا راه كاريكاس. قول ونقول شحال كتدخل انت. قول. ايوا خلينا اقسم بالله تتقول. نحاول. شوف اقسم بالله تتقول. شوف وريح شوف وغنبقاو خوت. اقسم بالله تتقول الدولة مراقبة، راه عارفه شحال كتدخل السياج. قول شنو مراقب؟ الله يهديك. اقسم بالله الدولة مراقبة وعارفه شحال كتدخل. الياس غادي نبومبارديو الزمر. خلينا صاحبي، خلينا ما قولش شحال كندخل. خلينا صاحبي انت ما وصلتش 40 تاثر. راه صاحبي شحال كندخل. الدراري صافي صافي الدراري صافي صافي صاحبي دوينا معاه دير هنا وانت سير اصاحبي الله يهديك. شي حاجة دابا واش فاش دابا ال plan اللي بغا يقول شحال كندخل. والله انا عندي مشكل. الدولة هذه راه دولة، هذه راه دولة، راه البنكه دابا. انت دابا واش عند بالك زعما عايشين؟ شنو السر ديال الدولة باش عايشين في الامان؟ راه المراقبة، مراقبين هذا شحال كيدخل، هذا فين تحول، هذا جدار، هذا جدار. الدولة عارفه. بغيتي تقول انا مربي يدي قول. وانت ما عندكش 40، انت اصلا انت عندك راه شي 10 في الشهر ولا 6 40 راه درتها. انت لا جينا نشوفوا ارقام راه ماشي هي هذيك. اقسم بالله ما حاقد عليه كلمة. انا اعتذرت فاش قلت لي ال plan ديال عيسى، هو ما اعتذرش فاش قال لي هذيك نوليو نديروها في خفاء، مع العلم بانه عمرو شي نهار باش قال لي اجي نديرو في خفاء ولا شي حاجة. انا اعتذرت على قبل ال plan ديال عيسى، mais هو بان لي شوية بقى شوية مدير. ما انا ما عنديش مشكل. هو ما بقاش الياس غير عطاك الراي ديالو صافي. لا لا والله شوف خاصش يتقبل، خاصش يتقبل الراي. خاصني انا هو تقبل الراي ديالو، هو ما يتقبلش الراي ديالي او لا. فهمت؟ نحول شوف دابا هذيك اللعيبة ديال اسمان عنان. شوف فهمت فودكا المهمة. كلمة نحول كلمة. دابا هو وخلينا غنساليوه. دابا انا غنعتذر وشو هو اللي بغى يعتذر لا جا شوف انا كنعتذر منك. تنهضروا هنا. شوف دابا نعاودوا من الاول. ناحول دخل قال لي، قلت لي الريب صيفط المهدي غتوصل المليون، ويقول لي وهادشي نوليو نديروه في خفاء. كون زدتي حداها حد الدولة وكذا، انت بحال اللي رجعتيني انا كنقول صافي بزز راه مليون لا كان بزز راه غنقول ليه لا، راه قبل ابا حمزة 5000 درهم قلت ليه لا، راه بامكاني نعطيه كل شيء. راه ما باغينش حنا نبينوا داكشي ديال راه طلعت معايا par hasard في تيك توك، طلعت معايا par hasard حميزه العطاء الحمد لله. وعندي انا عائلة وكبيره، عائلة كبيرة وصغيره، وعندي انا خوتي كاملين ما خدامينش، حيت قلت لهم بركوا بلا احتكاكات مع الشعب، حتى حنا عندنا ونعطيو، ولكن بالصحابي بوكاس على ردني والله اش غنقول لي عادي. هادشي ما فيهش ما هضرناش على عطيانا الياس، هضرنا على الطريقة. كنت قد تقلب الطريقة، راه قلت لي ماشي ديسكورد. وخليني نشرح ليه انا حمار غيفهمني الياس. دابا انت ما هضرش لك هو على المليون، هضر ليك فاش ضربتي ليه الانكو ديال عيسى، ولكن قبل الانكو ديال عيسى هو غلط. انا نشرح لك نحو الانكو ديال عيسى. افهم لا سالينا نمشيو لحاجة اخرى. قال عليك في ظهرك، جا عيسى كيهضر معاك تيمشي يا صاحبي. واش انا غادي نعطي الجمعية 15 مليون وبراوش كيصوني ليا، غادي ندوز مع السهيل على قبل 2 مليون ونص ما عطيتيهاش ليا، انا ما دايروش في بالي. واش فهمتي الفكرة؟ ال plan ديال عيسى راه ما في باليش، راه كنسى صاحبي. راه قلت لطوطو انا نهار سالينا قلت لي دابا غنعطيو، وقلت لي راه غنساو. وداك واش انا هاز صبو قد هكا شيك غادي داخل بيجي براوش كيصوني الو راه غنمشي عند سهيل ما عطاونيش كذا، ولا نقول ياسين دابا هذا ولا غدا صيفط صبو 6 مليون ونص، وقلت لي سير دوز عند سهيل. خلص الكلام. اما بالنسبة لل plan ديالي انا وياك ناحول، اقسم بالله حتى انا قلب صافي وانت خويا. راه من نهار الياس هادشي شوف، من نهار خرج بلاتي وخليني ندوي. فاش نبدا زوين، نبدا ندوي زوين، ما تخلينيش ندوي. ما لا راه تصالحنا، مصالحين هنا ناحو. لا ما مخاصمينش والله، ما مخاصم معاه. افهم. والله ما متخاصم معاه. خليونا ريض انت، خلينا بلاتي غنشرحوا باش نتقفلوا صبوا الموضوع. راه دوينا بزاف اصاحبي، والهضره راه ما ندويش بزاف، حنسالينا. خلي الكلام دابا. ناحول صيفط مليون، قال المهدي صيفط، ولكن الكلمة اللي قلتي قبلها شنو هي؟ هي الدراري ما كاين لاش نبداو نبينوا هذا الشيء، نديرو في خفاء، بحال اللي حرجتيني مثلا. الا حرجتك اسمح لي يا الياس، ولكن والله ما الغرض هو الاحراج. برافو. والله ما هو الغرض، والله ما هو الغرض. بلاتي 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 بلاتي، غادي زوينين، غادي زوينين، غادي زوينين، غادي زوينين، غادي زوينين، غادي زوينين. انت قلتي لي بلا ما نديروا هذا الشيء زعما هنا في الانترنت على قبل الدولة وداك الشيء. على قبل حتى الناس اللي انا بالنسبة لي اخو الياس، اللي كيبغي يدير خير كيجي سترو. هادشي اللي انا داير live في تيك توك اصاحبي، طلعت معايا ما دايرش لا abonné، راه ديال ما بغيتيش تفهمها. ولا هذيك فهمتها. تلاقيتي غدا غتلاقى مع واحد في تيك توك ولقيتي محتاج، صيفط message لفوتكا ونتجمعوا بيناتنا. راه مباشرة، راه اصلا انا مستريمي، واش كتسحبني انت كندير؟ واقول لها وعدها وصافي، وحنا من بعد نستروا هذاك الشيء. لا ما باغيش، ما باغيش، لا لا لا، ما باغيش. والله ما نقول لك لا. ما باغيش. شنو قلتي عليا؟ انا خليني ندوي، ما تنساش تعطيني ال salaire. شوف. خويا، الحمد لله كاين رزق. اقسم بالله نحول نحول. انا واحد المعلومه، انت كتصحاب المدخول، عارف كيك، عارف streaming، راه قبل ما نجيو لل streaming راه كونا حياتنا الحمد لله. كناش كندخلوا واحد الباس قبيله. حنا. لا انا كنت كندخل. حنا صعاب. انا كنت كندخل. حنا صعاب، حنا شوية دردبنا. لا حيت قبيلة لحقتي واحد الباس، حيت واحد الباس. كاين عاوتاني بلانات، كاين بلانات، فهمتي؟ يلا كنتو غتجلسوا. كاين niveau اخر، كاين niveau اخر، كل ال niveau ديالو، فهمتي؟ انا حول كل واحد فاش كيعرف يلعب، كاين اللي كيعرف البينج بونج، كاين اللي كيعرف كره. واش قدر البينج بونج؟ وكاين اللي كيعرف يقرا، الحمد لله، وكون حياته. راه ماشي streaming باش نكون حياتي. وها هو خير دليل، القراية ما خلاتكش تبان احسن streamer حتى في المغرب. باش نفعتك؟ لا ماشي احسن streamer، ماشي احسن streamer، ماشي احسن streamer، لا. باش نفعتك قرايه في هذا ال domaine؟ سير ال domaine. نفعتني قرايه باش نعرف نهضر مع بنادم، هي اول حاجه. انا كنهضر معاك مزيان، انت اللي ما كتهضرش. مزيان. domaine هو الحياه، نهضر معاك مزيان. لا دخلتي قلتي لي نديرو في خفاء وكذا، علاش تقول هاد الكلمه؟ نهضر معاك مزيان، ما كنقاطعكش. راكم خرجتوا على نهضر معاك مزيان، ما كنقاطعكش. عرفتي علاش كنقاطعك؟ حيت انا اكبر منك سنا ومقاما وكيانا في كيك وفي يوتيوب، سنا في الانترنت وفي يوتيوب وارقاما كدوي. هادشي علاش كندوي معاك بصوت مرتفع، وخاصك تعرف. عندك اكبر ارقام، وهذه بغيتي تقولها حتى كلشي عارف عندك اكبر ارقام. صافي. donc حيت عندك اكبر ارقام خاصك تقاطعني. لا ما نقاطعكش، لا والله ما نقاطعك حبيبي ناحو، والله ما نقاطعك. حيت بعض المرات خاصك ندوي معاك هكا اخويا. عندي اكبر ارقام، عندي اكبر، هذه خاصني نقاطعك. لا حيت غلطتي خويا للباتي. دابا حنا دايرين واحد السيدة غنجمعوا عليها مع دخل هو صيفط المليون، مع دخل هو يقول لي هادشي نوليو نديرو في خفاء. اش كتسمى هذه les parties؟ حرشت انا، خاصك تقول لي هابري ال partie حيت عنده اكبر ارقام، قول لي لا هو قول لي قالت لاصقه لي اكبر ارقام بوتات، راه كتشكى من كل شيء. لا لا ولا سير الله يهديك سير. شوف دابا هو بحال اللي حرجني، وتا انا قودتها في ال plan ديال عيسى. انا اعتذرت منه في ال plan ديال عيسى بقلب صافي، هو حسيت به هذا الاعتذار بحال اللي ما بغاش، حيت غلبته في شي معارك. وانت من الصباح وانت كتجونجلي، الصباح وانت كتجونجلي وتلعب بلانتيات. نيمار في سانتوس كله يدير اللي قدو، اللي لبس اللي قدو. خوت اصاحبي. اخويا، هو راه خويا، انا اعتذرت ليه. خويا انت، خويا انت. اعتذرت ليه من قلب صافي، هو اعتذر قلب صافي. صافي صافي مصطفى مصطفى، صافي الياس، صافي brother، صافي. كاين والو حبيبي حبيبي. شوف لا لا، انا هضره صغيرة الياس، هضره صغيره، والله هضره صغيره، هضره صغيره، انا كبير. والله هضره صغيره. لا كنت كبير في عيني، ولكن دابا هذه هضره صغيره. وحق الرب نتسناك طلع 2000، نتسناك. والله الا هضره. شوف نحو. والله الا هضره صغيرة بزاف، والله. والله ما كاين شي حاجه. انا والله الا صغيره. والله شوف. انا ارتحيت. غادي نقول لك. انا وياك. والله الا باش ما تحقدش، باش ما تحقدش. لا لا ما حاقدش، راه انت كتقول هضره صغيرة بزاف. نقول لك واحد الحاجه، نقول لك واحد الحاجه، نقول لك واحد الحاجة كاع. نقولها حتى دخلتي قلتي لي ودابا حتى شوف كان غنجمعوا للدريه 15 مليون، دابا جيتي انت بحال شي قرض. ودابا شوف دابا هاد الهضرة هادي خرجات من كرشك. واش كتقول لي انا معاقد؟ واش خرجات؟ واش دابا هذا، دابا حنا غادي نجمعوا للدريه 17 مليون، جبده كيخرج شي حاجة والدريه كتسنى، يلا وصلت حتى خمسه، ثلاثة ديالي وجوج مع ديال من. وقال لك دير. لا عندك اخويا فلوس وطلعت وحده par hasard ومن حقك وعندك باش تعاونها، لا ما عاونتيش راك ماشي راجل.